قصيدة أهديها إلى الزعيم أردوغان رئيس تركيا، أقول فيها: تسلم لنا يا منبع الطيب، تسلم لنا يا منبع الطيب، تسلم يا حامي الإسلام وانتح عماده، المجد في حبري باسمك تكلم، والمدح في صدر الهواجس قلاده. يا ليتنا عندي مراسل يسلم، يا ليتنا عندي مراسل يسلم، شعري إلى أردوغان فارس جواده، الطيب أردوغان للدين معصم، رجب إبا الأمة وعزوة بلاده. طورت شعبك للعلا دون سلم، طورت شعبك للعلا دون سلم، وانعشت عملة تركيا واقتصاده، حكمك كما الفاروق بالعدل وعظم، خليفة الإسلام ذروة جهاده. يا نسل عثمان الملك المعظم، وارتغل براس الزمن والسيادة، يا داهية منك العوالم تعلم، العز واسطوره لشعبه أفاده. زعيم للإسلام قوة وبلسم، زعيم للإسلام قوة وبلسم، وللعدا هيبه تكسر فؤاده، يا قاهر الأعداء يسم الأرقم، في ترتعب صهيون منه زيادة. يا مرعب إسرائيل يا جالب الغم، للغرب وأمريكا بكامل عتاده، في حرب غزة كنت بالصف الأقدم، بالمعنوية العالية والإرادة، ما شخص ناصرها ولا هب يدعم، حتى بكلمه واحده بانتقاده. وأنت وحدك من تحدى وصمم، لوقف نار المعتدي والإبادة، يا صقر جارح بالمقام المهندم، وانعم بمن ربى ونعم الولادة. زعيم شامخ مثل ما الحيد الأصيم، فوق الثريا والقمم لك وسادة، هذه شهادة قول شاعر مخضرم، بل أنت للتاريخ أعظم شهادة، ينبض لك إحساسي وحبي تترجم، أعتز بك جدا ومعجب زيادة، وهاجسي لغلاك بالعشر بصم، سلمت يا أبو عينها والقيادة، تعيش يا فخر الزعامة وتسلم، حماك رب الكون حامي عباده، جعلت بالخيرات والعز تنعم، والعافية ما تفرقك والسعادة. على النبي الله صلى وسلم، وآله وصحبه ختم المسك عاده. وسلامتكم، تحيات الشاعر وليد القحطاني.